السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وزملائي الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهاردة ميعادنا اليومي مع درس كل يوم ومعلومة كل يوم اللي بتفيدنا في مجال مكافحة الحشرات والصحة العامة. درس النهاردة هيكون مهم لكل شركات مكافحة الحشرات اللي بتتعامل في المبيدات. هنتعرف النهاردة إيه هي التركيزات اللي المفروض أشتغل بيها وإيه هي أسس التوعية بأهمية المبيدات. تابعوني علشان نتكلم في موضوع المبيدات. يا ريت بيشوفني لاول مره يشترك في القناه ويفعل زر الجرس ويشاركنا رحيم. موضوع النهارده زي ما قلنا مهم، ازاي اركز المبيدات بتاعتي. عاوز اقول حاجه مهمه جدا قبل ما اشتغل في المبيدات، لازم اختار انسب وسيله قبل ما ابدا شغلي بالمبيدات. يعني لما انزل واروح اشتغل في اوردر، قبل ما ابدا اشتغل في الاوردر اعرف البيئه المصاحبه للمكان اللي بشتغل فيه، اعرف المكان ده اللي انا هكافح فيه وليكن مثلا بقى افراش. تمام، المكان ده في ناس كبار في السن ولا لا، في سيدات حوامل ولا لا، في اطفال ولا لا، في حيوانات اليفه ولا لا. تمام، ما يكونش دوري مقتصر ان انا احط المبيد واركز المبيد وازود تركيز المبيد علشان ما اروحش تاني للمكان ده. ده كلام غلط ومش صحيح، وهيأذي اكتر ما هيفيد، وهيأذيك انت اكتر، وهيخسرك انت اكتر كمهندس. ازاي الكلام ده؟ هنشرحه بالتفصيل مع بعض. دلوقتي حضرتك لما تروح مكان ومش مراعي فيه اجراءات السيفتي، اولا هتتعب اللي حواليك. تمام، وانت اكتر واحد تبقى مضرور لان انت اكتر واحد اقرب للمبيد منك للعميل. تمام، ايه تاني؟ المبيد لما بزوده واشتغل وانا مكثف المبيد مزوده كويس ورشته خلصته ومشيت، تاني يوم تليفون جالك من العميل: الو لو سمحت معلش انت جيت امبارح رشيت عندي ولسه الحشرات موجوده، انا عاوزك تجيلي تاني وبكره او النهارده. تخيل انت ايه اللي تعمله كمهندس وسمعت الموضوع ده. الاجراء البديهي انك مش هتقلل التركيز، انك انت اصلا مزود التركيز والحشرة عايشة. يعني انت حاطط 60% مثلا والحشرة عاشت، يبقى انت لما تروح تاني مرة هتحط 50، هتحط 40، هتحط 60؟ ما ينفعش. شيء بديهي انك انت لازم ترفع التركيز علشان الحشرة اللي عاشت من اول مرة ما تعيش في تاني مرة. يبقى ده غلط عليك، يبقى ده كوست زيادة وتكلفة زيادة عليك. يبقى شفت انت ازاي خسرت لما رفعت التركيز اول مرة؟ شفت ازاي ان انت ما فكرتش صح وقلت اختصر الوقت وازود التركيز وارش وكله يموت؟ لازم تعرف ان انت بتتعامل مع حشرة صغيرة جدا، بتقدر تستخبى في اماكن بعيدة جدا. تمام، ما بين الاماكن اللي هي بتستخبى فيها وارد ان المكان اللي هي بتستخبى فيه بيمتص الروايح، فالحشرة قاعدة ساكنة مش شامة ريحة، مع انك مزود التركيز، مع انك اساسا بدون الماسك ممكن تموت تختنق، مع انك كل الناس اللي موجودة ومصاحبة للرش وقت الرش بتكح وبتعطس. سبحان الله.
الحشرة الضئيلة دي بتعيش مع الرش ده، مع كمية الرش المبالغ فيها دي. ده في حد ذاته غلط وفشل للمهندس أو الفني، بتضر بصحة المواطن، بتضر بصحة نفسك، تكلفة زيادة بترفعها على الشركة بتاعتك. تمام، خسارة للأوردر، لأن الشركة لما بتحسب تكلفة الأوردر بتحسبه على مرة واحدة. بالشكل ده أنت هتروح مرة تانية، يبقى خسارة على الشركة، فلوس، خسارة وقت ومجهود، خسارة على الناس اللي انت رحت عندها وضيعت وقتها، وهيبدأوا يفضوا تاني من اول وجديد علشان حضرتك لما تيجي ترش تاني يبقى اجراءات السيفتي كويسة. انت ما حسبتهاش صح من الاول. هانك ان انت تتعامل على حشرة صغيرة وتعاملت عليها بشيء من عدم الوعي. تمام، ما اديتهاش اهميتها. لا، لازم واحنا بنشتغل في مجال مكافحه الحشرات والصحه العامه ندي للحشره اهميتها مهما كانت. حتى لو العميل اتصل بيك وقال لك انا ما عنديش حشرات، الحشرات اللي عندي قليله، مش الكثافه المبالغ فيها. تمام، انا كمهندس او كفني ما استهانش بالامر، ما اقولش ان هو ما عندوش اصلا صراصير او عنده صراصير قليله. لا، ما هو انا لو عندي قله الوعي ده واستهنت بالامر ممكن الحشرات القليله عند العميل تزيد. ما اشتغلتش صح، ما اتقنتش شغلي صح، ما اديتش الشغل امانه ومصداقيه. انا المفروض في شغلي بشتغل على اوردر او الحشره كثافتها قليله كاني بشتغل على اوردر كثافته عاليه. لازم اشتغل صح، لازم اعرف مصدر الاصابه جاي منين مهما كانت الاصابه قليله، علشان الاصابه ما تزيدش. ما هو النهارده اصابه قليله، بكره تبقى متوسطه، بعده اصابه هتبقى عاليه. كويس؟ يبقى انت شغلك في كل الاحوال لازم تتعامل على الاصابه ولازم تمحيها، ولازم تعرف العميل اجراءاته بعد الرش. يعني انا النهارده جاي اشتغل في اوردر بافرش، المفروض ابدا قبل ما ابدا اجراءات الاوردر بتاعي افهم العميل ببساطه ايه الاجراءات المتبعه. بعمل مع حضرتك 1 2 3 4 علشان العميل مهما كان هو قلقان، مهما كان هو عنده هاجس ان الحشره اللي عنده دي مش هتروح، لانه للاسف اغلب المواقع بتنشر كلام مش دقيق. العميل بيتعمل له غسيل مخ من كميه المعلومات اللي قراها ومن الداتا اللي شافها ومن الفيديوهات اللي شافها، اتعمل له غسيل مخ خلاص. يبقى هو عنده ادراكه كعميل ان الحشره اللي هو عنده دي مهما كانت مش هتروح. بتلاقي العميل بيعمل ايه؟ العفش بتاعه بيغيره، بيبيعه، واللي بيرميه وبيجيب جديد. التكلفة. والأدهى من ذلك بعد ما عمل العميل كل الإجراءات دي بيلاقي الحشرة موجودة برضه. هي الحشرة مش أغلبها ساكن في السرير، ما المشكلة إنها انتشرت وتوغلت في البيت كله. ممكن تكون مثلا على ستارة، ممكن دخلت الدولاب في الملابس، ممكن على السجاد، انت مش شايف. لما جبت الجديد وحطيت الجديد بتاعك الحشرة رجعت تاني، استوطنت السرير، استوطنت الانتريه بتاعك. تمام؟ يبقى كمهندس المفروض بتبدأ تركيزك بالتركيز الموصى بيه كرشة أولانية. تمام؟ يبقى ما يكونش دوري ان اروح وارمي مبيدات بكمية مبالغ فيها واتعب كل اللي حواليا بما فيهم انا، واقول بالنسبة لي ان انا خلاص اقتنعت ان الاوردر كده تمام. وازاي ده؟ مفيش ده الريحة بتاعت المبيد دي مفيش بشري يقدر يطيقها. ما احنا قلنا البشري
انت اساسا الواجهه الاولى المبيد متعرض له، لكن الحشره الضئيله دي انت مش عارف هي مستخبيه فين، ومش عارف ايه اللي هي مستخبيه بيه وحواليه. ممكن يكون ماده تمتص الروائح زي ما قلت لك، فهو الحشره مهما كانت الضئيله دي مش شامه ريحه، فخرجت بعدين. كويس. لازم يكون دور حضرتك تعرف العميل بأهمية وخطورة المبيدات. لازم إجراءات السيفتي المتبعة. حضرتك بعد الرش مش تبقى موجود فترة زمنية، وتبدأ تحدد له الفترة الزمنية دي حسب نوع الحشرة الموجودة عنده وحسب التعامل اللي تم عند العميل، يبقى العميل عارف. تاني حاجة، تنبه العميل. حضرتك جيت النهاردة رشيت، لو حضرتك لقيت حشرات تاني الشركة تتصل بيك وهنبدأ نجيلك بعد 15 يوم من الرش. بعد 15 يوم من الرش. طبعا كعميل مش عارف ليه 15 يوم، لازم تعرفه ليه 15 يوم علشان يثق فيك، علشان العميل ما يفكرش ان انت رشيت وجريت هربت منه. لازم تعرفه ان الحشرة عندها مناعة، فما ينفعش اكون عندك النهارده وارش وفيها حشرة تعيش اجي بكرة او اجي بعده، ما ينفعش. لازم الحشرة الرئة بتاعتها تروح منها الروايح اللي انا رشيتها، روايح المبيدات، علشان تقدر تستقبل معايا ريحة جديدة. حتى لو بنفس التركيز بتاعي، مش هقل تركيز، لكن بنفس التركيز اللي رشيت بيه او اعلى. انا رشيت مثلا وليكن ب 60، تمام. لازم اقعد فترة 15 يوم علشان اي حشرة كانت موجودة من اول رشة تقبل معايا نفس التركيز، او ممكن ازود بقى في الوقت ده، لكن ما اقللش التركيز بتاعي. ما كنتش شغال على 60 واجي اشتغل على 50، اجي انزل على 40. تمام، ما يصحش. يا اما تثبت على التركيز بتاعك، انت كده كده في الحالة دي الحشرة اللي موجودة نسيت ريحة المبيد، خلاص تقدر تشتغل على نفس تركيزك، او انك انت تزود التركيز بتاعك. تمام. والعميل لازم يفهم الموضوع ده، عشان انت لما تقول له الموضوع من اول مرة من قبل ما ترش، يبقى العميل خلاص سيستم نفسه على الاجراءات المتبعة. ده المهندس والله قال لي لو انا رشيت النهارده ولقيت حشرة يبقى لازم اتصل بيه في الشركة وهو هيجي لي بعدها ب 15 يوم. يبقى العميل خلاص استوعب الاجراء المتبع، وعرف ايه اللي ليه وايه اللي عليه، وعرف ان المبيد ده خطر على الصحة العامة. يبقى انا الوعي بتاعي كعميل وادراكي يزيد، علشان خوفي على اسرتي. اخرج بره البيت، اقفل البيت، اسيب البيت مقفول لمدة المهندس حددها لي، ما جيش قبلها. تمام، علشان في كتير من العملاء بتعمل الموضوع ده، ولما تلاقي الحشرة بتبدأ تتذمر وتتأفف وتقول المهندس غلطان او الفني غلطان، مع ان حضرتك اللي غلطان. المهندس قال لك الاجراءات المتبعة انك انت تقفل المكان بتاعك 24 ساعة حسب نوع الحشرة. تمام. استعجلت حضرتك وجيت بعديها بساعتين 3 فتحت الشبابيك، فتحت التكييف بتاعك، فتحت المراوح، تمام، غسلت الشقة بتاعتك. ما هو انت كده ما اديتش فرصة للمبيد ان يبدأ يشتغل مع الحشرة. هو ليه قال لك سيب البيت مقفول عندك مثلا 8 ساعات او 4 ساعات؟ ليه؟ ما هو كان ممكن يقول لك اغسل او نظف بعد ما انا امشي. ليه؟ علشان الحشرة اللي موجودة مهما كانت بتقدر تكتم نفسها وتبعد، المبيد ده هيقعد 4 ساعات، فما فيش كائن حي هيقدر يقعد كاتم نفسه 4 ساعات، فالحشرة هتموت. لكن حضرتك استعجلت، فتحت الشقة نظفت، فتحت الشقة هويت، فتحت التكييف بتاعك. ما هو الراجل اللي رش وتعب ده شغله ملوش نتيجة، شغله انت ما قدرتوش. تمام.
بالفعل الصغير بتاعك ده هتخليه يجي تاني، والمرة دي بقى انت هتبقى ملزم انك انت تقعد 8 ساعات بره البيت، وتفضي الشقة تاني، تفضي المطبخ تاني، تتعب نفسك وتتعب مراتك معاك. ما كان من الاول اسمع كلام المهندس المختص علشان تختصر السكة على نفسك وعليه، ما يبقاش تعب عليك وعليه. تمام؟ يبقى المبيدات اثارها خطر جدا على الصحة العامة. علشان نشتغل بالتركيز يبقى نشتغل بالتركيز الموصى ومصرح بيه، ما ارفعش التركيز بتاعي، ما اقولش بقى ان الشقة ما فيهاش حد، ده انا عميل بره البيت. ممكن ببساطة اصحاب الشقة اللي انا فيها دي هم مش موجودين، انا معاك، لكن الشقة المجاورة للشقة اللي فيها العميل فيها طفل صغير شم ريحة، فيها ست حامل شمت الريحة، فيها اهالينا كبار السن شموا ريحة، تعبوا من الريحة بتاعتك البشعة اللي انت حاططها. تمام؟ غلط، ده في حد ذاته غلط. اشتغل بما يرضي الله، خلي العميل يثق فيك، خلي العميل يطمن لك. لازم اجراءات السلامة والصحة المهنية المتبعة تتعامل بيها وفق الظروف اللي انت اتحطيت فيها. تمام؟ ده كان باختصار درس النهارده. اتمنى ان الله انه يفيدكم وينال رضاكم. ارجو منكم اللي بيشوفني لاول مره يشترك في القناه، يفعل زر الجرس، يشارك الرابط مع الغير. عاوزينها تبقى دعوه عامه بيننا وبين بعض عشان ننشر العلم بيننا وبين بعض. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.